هي مشاريع طموحة يشرف عليها شباب ممن استفادوا من برامج المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، والتي أطلقها جلالة الملك محمد السادس نصره الله، وتهدف في مرحلتها الثالثة إلى إطلاق جيل جديد من المبادرات الرامية لتحسين دخل الشباب وإدماجهم في النسيج الاقتصادي الوطني وخلق فرص عمل من خلال إحداث التشغيل الذاتي للشباب. جلالته أكد في خطابه المرجعي الموجه للأمة بتاريخ 18 من ماي سنة 2005 على جعل التنمية البشرية في صلب مشروع التنمية الاجتماعية من خلال تعبئة عامة وتضامن شامل تنخرط فيه جميع مكونات المجتمع المغربي. إن الأمر يتعلق بالمعضلة الاجتماعية التي نعتبرها بمثابة التحدي الأكبر لتحقيق مشروعنا المجتمعي التنموي، والتي قررنا بعون الله وتوفيقه أن نتصدى لها بإطلاق مبادرة طموحة وخلاقة باسم المبادرة الوطنية للتنمية البشرية. عاصمة البوغاز طنجة التي تحظى برعاية مولوية سامية نالت حظها الوافر من برامج التنمية المندرجة ضمن المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، وتتبوأ حاليا المراتب الأولى وطنيا من حيث مؤشرات تقدم تنفيذ المشاريع التي بلغت برسم سنة 2021 720 مشروعا باعتمادات مالية إجمالية تصل إلى أزيد من 295 مليون درهم. المبادرة الوطنية للتنمية البشرية ورش ملكي أعطى انطلاقته صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله سنة 2005، ومر بمرحلتين أوليتين قبل المرحلة الثالثة التي نعيشها اليوم. همت المرحلتين الأولى والثانية أساسا تعزيز البنيات التحتية الأساسية، وكذلك العمل على مواكبة الأشخاص في وضعية هشاشة. أما المرحلة الثالثة فهمت أساسا شقين يعني أساسيين. الشق الأول يتعلق بتعزيز مكتسبات المرحلتين الأولى والثانية، والشق الثاني يهم يعني برنامجين جديدين يهدفان إلى محاربة أو معالجة نقاط الضعف اللتين تم رصدهما خلال المرحلتين الأولى والثانية. كما تم تبني برنامجين جديدين من أجل بناء المستقبل عبر محاربة معيقات التنمية البشرية، ويتعلق الأمر بالبرنامج الثالث الذي هو تحسين الدخل والإدماج الاقتصادي للشباب، الذي يتمحور حول 3 محاور أساسية. وكذلك البرنامج الرابع المتعلق بالدفع بالرأسمال البشري للأجيال الصاعدة عبر 4 محاور أساسية تهم تحسين التعليم وصحة الطفل والأم، خصوصا بالعالم القروي. وانطلاقا من كون الشباب هم مصدر التنمية وقوتها الإيجابية، فإن المبادرة الوطنية للتنمية البشرية وضعت الشباب في صلب اهتماماتها، وأدرجت في مرحلتها الثالثة برنامجا خاصا يتمحور حول تحسين الدخل والإدماج الاقتصادي للشباب، الذي يروم النهوض بالتشغيل الذاتي وتحسين دخل المستفيدين والمساهمة في ضخ دينامية جديدة سوسيو اقتصادية بعمالة طنجة أصيلة. يعد برنامج تحسين الدخل والإدماج الاقتصادي للشباب واحد من البرامج ال4 التي تندرج ضمن المرحلة الثالثة من المبادرة الوطنية للتنمية البشرية 2019-2023. طبعا هذا البرنامج بالنسبة لعمالة طنجة أصيلة انطلق في مستهل سنة 2019، حيث يهم البرنامج بشكل أساسي دعم الحس المقاولاتي لدى الشباب، ثم دعم تشغيل الشباب، ودعم الاقتصاد التضامني والاجتماعي. خلال هذه المدة التي نحن بصددها والتي تمتد من سنة 2019 إلى سنة 2023
2021 فقد تم تمويل مجموعة من المشاريع التي تقدم بها الشباب وتقدمت بها التعاونيات في إطار محور دعم الاقتصاد التضامني والاجتماعي. طبعا كيفية تشغيل البرنامج أو كيفية عمل البرنامج، فالبرنامج يقوم بشكل أساسي على المنصات الشباب. فبالنسبة لعمالة طنجة أصيلة فهي تتوفر اليوم على منصتين للشباب، المنصة الأولى تتواجد بحي المرس والمنصة الثانية تتواجد بحي كاسطية. طبعا في إطار المساعي وفي إطار الجهود التي تبذلها عمالة طنجة أصيلة من أجل توفير يعني البنيات والمرافق الاجتماعية الأساسية وبالشكل الأساسي اعتماد سياسة القرب لدى الشباب، فقد تم العمل بمنصتين والآن نتوفر على ملحقة بمدينة أصيلة واللي تندرج أيضا ضمن سياسة القرب التي تنهجها المبادرة الوطنية للتنمية البشرية بشكل أساسي. وتماشيا مع فلسفة وأهداف المبادرة الوطنية للتنمية البشرية في مرحلتها الثالثة للسنة الجارية، تم تفعيل 13 مشروعا من بين 26 مشروعا مبرمجا استفاد منها العديد من شباب إقليم طنجة أصيلة ذكورا وإناثا، وحصلوا على دعم مالي وتقني ممنوحين في إطار برنامج تحسين الدخل والإدماج الاقتصادي. احنا واحد المجموعه ديال الصناع التقليديين جاتنا فكره اننا ناسسوا تعاونيه، واسسنا التعاونيه والحمد لله مشينا ونزلنا يعني الطلب ديال الدعم ديالنا، وبفضل الله وديال المبادره التنميه البشريه انها قدرت تحقق واحد الطموح ديال واحد المجموعه ديال الصناع التقليديين. والحمد لله نزلنا يعني ملف مطلبي وجبرنا بعض الصعوبات، ولكن بالنسبه للاطر اللي كاينين في المبادره التنميه البشريه قدروا انهم يعاونونا ويتساعدوا معنا باش اننا نقدروا اننا نستافدوا من هذه الاله اللي هي اله الطرز اللي الحمد لله كتخلق واحد العدد ديال فرص الشغل. والحمد لله التعاونيه راه جاهزه بالمعدات ديالها يعني باليد العامله ديالها، اننا احنا جاهزين باش ان شاء الله نطوروا ونزيدوا نطوروا يعني هذا العالم ديال الخياطه التقليديه، لانه اصبح كيعرف واحد التنافسيه كبيره. ونظرا لأهمية المساواة بين الجنسين، أعطت برامج المبادرة الوطنية للتنمية البشرية أهمية كبرى للفتيات الشابات اللواتي يحملن مشاريع وأفكار تدخل في صميم أهداف التنمية المستدامة والمنصفة، بعد أن برهنت المرأة الشمالية على التميز والكفاءة في العديد من المجالات التي كانت إلى عهد قريب حكرا على الرجل. كيهتم المشروع بوضع الأنظمة المعلوماتية اللي كتقوم بتسيير الشركات، وكنقوموا كذلك بوضع المنصات الرقمية ديال التسويق الإلكتروني والتعليم عن بعد الأوليرنينغ، وكنقوموا كذلك بتكوينات ودي فورماسيون في مجال الرقمنه او لا ديجيتاليزاسيون. هادو هما المجالات اللي كنخدموا في المشروع ديالنا. بالنسبه للدعم ديال مبادره للشباب حاملين المشاريع، ديك لا سيفونسيون يعني عندها واحد الاثر يعني وايجابي. ملي جات هاد الفرصه يعني كتواحد الفرصه اللي هي مزيانه، يعني غادي تعطيك واحد الماتيريال اللي غادي تاكسبلواتيه بالنسبه لداك لي ديفلوبور غادي يخدموا بهذيك المشروع، غادي نزيدو نكرييو دي بوست دومبلوا. يعني كان واحد لافونتاج اللي صراحه مهم بزاف بالنسبه للمستفيدين كاملين، الحامل الشباب حاملين المشاريع اللي يستافدوا من لي سيفونسيون ديال الاندراج. النصيحه ديالي للشباب اللي باغيين يعملوا مشاريع ديالهم هو انهم المهمه الاولى هما انهم يقلبوا يفتشوا على المعلومه، يعني ما يبقاوش جالسين، يقلبوا راه كاينه منصه الشباب ويدخلوا في واحد الريزو اللي غادي يكون اما اسوسياسيون بروفيسيونيل ولا ديك لاسوسياسيون راه كتجيب لك لي كونتاكت والمعلومات كاملين. يعني ملي كتكون اكتيف فيها راه المعلومات كاملين كتكون على بورتي ديال داك الشاب.
بحال دابا انا يعني بالنسبه للان دي اش من ناحيه لي سيفونسيون والمواكبه وهذا راه عامله منصه الشباب خاصين اللي فيهم دي ريسورس بيرمانون واللي كيستقبلوا هاد الشباب وكيشرحوا لهم شنو كاين، كيشوفوا لي بوزوان اللي عندهم لا من ناحيه التكوينات ولا لي فورماسيون او لا يعني اي نقص عندهم كيكملوه. غير هما خصهم يعني يمشيو يقلبوا على هاد المنصات يتسجلوا فيهم باش كل ما كانت ابيل لا بروجي ديال لان دي اش باش يدفعوا المشاريع ديالهم هما راه كيواكبوهم حتى في الطريقه ديال لا بروسيدور اللي غادي يعملوها باش يدفعوا هاد المشاريع. مدينة أصيلة جوهرة الشمال التي تحتضن خزانا هاما من الكفاءات في مختلف الميادين هي الأخرى حظيت بالعناية ذاتها من قبل السلطات الإقليمية والجهوية، واستفاد شبابها الذين يتوفرون على أفكار ومهارات إبداعية وعلمية من الدعم المالي والمواكبة المستمرة لتحقيق مشاريعهم وتطوير أنشطتهم. أنا السامي من مدينة أصيلة 25 سنة، من بين المستفيدين من المبادرة الوطنية للتنمية البشرية في تجهيز واحد الوحدة ديال إنتاج الرسومات ثلاثية الأبعاد اللي كانت الهدف ديالي من بعد واحد سنوات عديدة. كنت بديت في هذا المجال هذا وأنا مازال صغير. كان الهدف ديالي هو أنني نشوف واحد العمل ديال ثلاثي الابعاد مغربي اللي مازال جديد مازال ما كاينش في المغرب، وبديت في هذا المجال وانا صغير كنتعلم. طبعا كانت هناك بعض الصعوبات وكانت هناك يعني بزاف ديال العراقيل، ولكن شويه شويه بدينا كنتعلموا حتى وصلت لواحد المرحله ديال انني قادر نخرج واحد فيلم ثلاثي الابعاد مغربي اللي جديد كيهم مثلا مجال ديال المجال العسكري او شي حاجه ديال لاكسيون. ومن هنا جات الفكره باش انني نبدا واحد المشروع ديالي في هذا المجال هذا، ما بقاش في هذا المجال السينمائي، وانني ايضا ندخل في مجالات اخرى من بينها مثلا انتاج رسومات ثلاثيه الابعاد في مجال ديال الطيارات، صناعه السيارات، حتى المجال ديال الامن والدفاع اللي كيعتمدوا بزاف على هاد الرسومات باش كيحاكيوا الواقع يعني من خلال واحد الرسومات ثلاثيه الابعاد اللي كتكون في جهاز الحاسوب. فبطبيعه الحال المسار ما كانش سهل وكان صعيب، لان هذا المجال هذا كيعتمد يعني خصو واحد الاجهزه تقنيه اللي هي عاليه، لا من ناحيه الحواسيب لا من ناحيه الاجهزه اللي كتعالج هذه الرسومات ثلاثيه الابعاد. ففي البدء بطبيعه الحال كان عندي عمل اللي بجهاز حاسوب واحد اللي كان يعني كيخرج لي العمل بشق انفس. فمن بعد تعرفت على هذه المبادره ديال المبادره الوطنيه للتنميه البشريه اللي اكتشفت من خلالها كاين واحد الدعم مادي كيتعطى للشباب اللي عندهم هذه المشاريع. فدفعت الدوسي ديالي والحمد لله يعني قابلت اللجنه وعرضت عليهم المشروع اللي حتى هما يعني عجبتهم الفكره وعجبهم يعني الطريقه ديال الخدمه. فالحمد لله تقبل المشروع ديالي وتجهز هذه الوحده ديال الرسومات ثلاثيه الابعاد كل الاجهزه يعني اللي كنحتاج في هذا انتاج الرسومات ثلاثيه الابعاد. والحمد لله يعني بفضل هذه الاجهزه قدرت باش انني نطور العمل واحد المدى بعيد، واحد المدى اللي خلاني يعني نشوف افاق جديده ونفتح على شركات جداد اللي وليت خدام معهم الحمد لله يعني بواحد الطريقه اللي هي سلسه بدون ديك الصعوبات اللي كنت كنعاني فيها في القبل. وهذا بالفضل ديال الدعم اللي قدمته لي المبادره الوطنيه للتنميه البشريه. ومساهمة منها في تقليص الفوارق الاجتماعية والمجالية، محاربة الفقر ومظاهر الهشاشة والتهميش، تدخلت المبادرة الوطنية لتحسين مؤشر التنمية البشرية بالوسط القروي. التعاونية ديالنا فيها 16 عضو، اغلبيه ديالهم شباب. البدايه ديالنا بدينا بشي حاجه قليله ديال السنه. بفضل المبادره الوطنيه للتنميه البشريه ولات عندنا 300 صندوق الحمد لله. حنا ان شاء الله باغيين نطوروا المشروع ونزيدوا معنا الناس من المنطقه. بهذه المناسبه كنشكروا المبادره الوطنيه على الدعم ديالها للسكان الباديه. ولضمان مستوى من الجودة في اختيار المستفيدين، وضع المسؤولون معايير صارمة لانتقاء أجود الأفكار والمشاريع المقدمة، وتتم وفق شروط حددتها القطاعات الحكومية المعنية التي تعمل على إجراء مقابلات ميدانية مع حاملي المشاريع. ولهذا الغرض تم إحداث مركزين بمدينة طنجة لاستقبال الشباب الراغبين في خلق مقاولات ذاتية، الأول يقع بكاستيا والثاني بحي المرس، تجرى بفضائهما مقابلات لانتقاء المشاريع المقدمة
وتعقد بهما كذلك جلسات لتطوير مهارات الشباب ومساعدتهم على إنجاز مشاريعهم لتحقيق أحلامهم. بالنسبه للتجربه ديال مدينه طنجه او التجربه ديال عماله طنجه اصيله فيما يخص تمويل المشاريع، فقد تم فقد استهلت عماله طنجه اصيله سنه 2019 بتمويل 22 مشروعا في اطار هذه المنصه، وايضا تقريبا نفس العدد تم تمويله في سنه 2020. ونحن ايضا بصدد العمليه الدراسه والمصادقه على مشاريع اخرى التي تقدمها بها الشباب، سواء في اطار برنامج دعم الحس المقاولاتي للشباب او محور دعم الاقتصاد الاجتماعي والتضامني. جيت المبادرة الوطنية البشرية نظرا للمكانة التي يحتلها الزي التقليدي في الثقافة المغربية، فمشروعي هو عبارة عن ورشة عمل ومتجر لبيع الملابس التقليدية بلمسة عصرية فيما يخص الجلابة، القندورة والشربيل العصري، بالإضافة إلى حقائب وشيلان. التجأت المبادرة بهدف طلب الدعم كيف ما المستفيدين. الحمد لله توفقنا واستفدنا من المواكبة والتكوين، ودابا جينا نقدموا المشروع ديالنا ونستفدوا من الدعم، وذلك للرفع لتطوير المقاولة ديالي والرفع من حجم المعاملات والأرباح، وتوفير فرص الشغل للشباب والنساء والفئات الهشة، وخصوصا ما بعد جائحة كورونا، وإنعاش الصناعة المحلية، الصناعة التقليدية المحلية، ومن ثم الجهوية، والرقي بالمنتوج المغربي إلى الأسواق العالمية عبر استعمال التكنولوجيات الحديثة للتواصل. وتنزيلا لمقتضيات المرحلة الثالثة للمبادرة الوطنية للتنمية البشرية وتعزيز ترسانة الحكامة الترابية، تحرص التنسيقيات الجهوية والإقليمية والمحلية التي يترأسها والي جهة طنجة تطوان الحسيمة السيد محمد مهيدية على إعداد وتنفيذ وتتبع برامج التنمية البشرية المتعدد السنوات، وتسهر على توزيع الاعتمادات المالية على المشاريع المعتمدة حسب أولوياتها، مع ضمان الالتقائية بين مختلف البرامج والشركاء. وصادقت أخيرا اللجنة الجهوية للتنمية البشرية بطنجة بإجماع أعضائها على المشاريع المقترحة برسم سنة 2021، والتي وصل عددها إلى حدود أواخر شهر يونيو 342 فكرة مشروع في إطار دعم محور وترسيخ تنمية الحس المقاولاتي لدى الشباب، و100
169 مشروعا في إطار محور دعم الاقتصاد التضامني والاجتماعي، فيما بلغ عدد المستفيدين من محور دعم قابلية التشغيل 275 شاب وشابة، وذلك في إطار 4 اتفاقيات شراكة أبرمتها المبادرة الوطنية للتنمية البشرية مع التكوين المهني وإنعاش الشغل، وكذا مع شركتي جوسون ويازاكي المتمركزتان بالمنطقة الصناعية الحرة بطنجة.